جه الوقت اللي اقول لكم فيه على سر العيله. احنا ربنا ادى عيلتنا قدرات خارقه. انا عندي القوه دي، جدكم كان عنده القوه دي، وانتوا كمان عندكم القوه دي. حسني ما تخافش. ما السر في ازدياد شعبية الأبطال الخارقين يوماً بعد يوم؟ أصبح السوبر هيروز في كل مكان، في محلات لعب الأطفال، ألعاب الفيديو جيمز، هدايا مطاعم الوجبات السريعة، وبالطبع في السينما. تحقق أفلامهم إيرادات خيالية، والجمهور ينتظر أجدد الأعمال بشغف كبير. هذا العام سيشهد إصدار أكبر عدد من أفلام السوبر هيروز عبر التاريخ، 11 فيلماً، بينما في العام الماضي تم إنتاج 6 أفلام فقط. معكم ريتا خان، سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام السوبر هيروز أو الأبطال الخارقين. غالبية الأبطال الخارقين الذين نعرفهم ابتكرتهم مجلة فقط. دي سي التي حققت نجاحاً كبيراً في أواخر الثلاثينيات بعد أن قدمت أشهر شخصياتها سوبرمان وباتمان. أثار نجاح دي سي شركة مارفل التي قدمت أبطالها الخارقين، فبدأت بشخصيات هيومن تورش وكابتن أمريكا، ومن بعدها ذا أفنجرز وسبايدر مان. والحقيقة أن مفهوم البطل الخارق الذي يحارب الشر ويدافع عن الخير موجود منذ القدم في ثقافات وأساطير الشعوب. هركلز مثلا في الثقافة اليونانية القديمة، وأبو زيد الهلالي في ثقافتنا العربية. لكن ما هو الشيء المشترك الذي يجمع بين كل هؤلاء الأبطال الخارقين؟ معنا مخرج بيشتغل على أفلام سوبر هيروز، خلونا نسأله، أكيد بيعرف الإجابة. شو رأيك؟ شو هو الشيء المشترك اللي بيجمع بين كل الأبطال الخارقين؟ I don't speak Arabic. سوري، جبنا مخرج أمريكاني. المهم، رغم اختلاف الأبطال الخارقين في العمر ومقدار الوسامة ومستوى الذكاء، إلا أن ما يجمع بينهم هو أن قواهم الخارقة تسبب لهم العديد والعديد من المشاكل. مهمتهم إنقاذ العالم، ودائماً ما يفقدون أحبتهم بسبب هذا، ومن المؤكد أن لهم أثراً كبيراً في صناعة السينما. لحظة، شو هيدا الباب؟ بدأ كل شيء مع فيلم سوبرمان عام 1978. هو ليس أول أفلام السوبر هيروز، ولكنه كان أول فيلم يحقق نجاحاً كبيراً حول العالم. أقنع سوبرمان المشاهد بأن الإنسان قادر على الطيران، وأقنعه كذلك بأن الصحفية مفلسة يمكنها أن تملك شقة فاخرة كهذه في قلب إحدى أغلى مدن العالم، نيويورك. Hi. Oh, I'm sorry. Did you have plans this evening? Oh, this whole thing. No. Well, listen, it's no trouble at all for you No. to come back later. Don't move. Sure you can move. Just don't fly away, all right? Sorry to drop in on you like this, Miss Lane, but I've been thinking, you know, there must be a lot of questions about me that people in the world would like to know the answers. Of course, yes.
You really shouldn't smoke, you know, Miss Lane. Don't tell me lung cancer, right? Well, not yet, thank goodness. هل لاحظتم الفرق بين هذا الفيلم القديم لسوبرمان ونسخته الأخيرة مان أوف ستيل؟ هل لاحظتم الأزياء والألوان الزاهية والموسيقى الحالمة؟ يبدو هذا الفيلم أقرب إلى القصص المصورة، فيما حاول مان أوف ستيل أن يكون أقرب إلى الواقع. لو قفزنا بالزمن 30 سنة للأمام في صناعة السينما، سنجد فيلم The Dark Knight لكريستوفر نولان، أحد أنجح الأفلام في التاريخ. كما ترون، رحلت الألوان الزاهية عن الصورة لتفسح مكاناً لكآبة مدينة غوثام. وبالرغم من وجود شخصية كرتونية شريرة مثل الجوكر، إلا أن ألوانه هنا باهتة ومكياجه واقعي جداً. خلونا نطلع بالأول من هالمكان قبل ما ينفجر. أصبحت أفلام السوبر هيروز أكثر جودة مع تطور صناعة السينما في تنفيذ المعارك وإظهار القدرات الخارقة للأبطال. لاحظوا الفارق بين الموسيقى التصويرية الكلاسيكية لفيلم سوبرمان لجون ويليامز وموسيقى هانز زيمر المناسبة لأجواء التوتر والرعب التي يخلقها الجوكر في مدينة غوثام. سنتابع الآن المشهد الذي غير كل شيء، 36 ثانية الأكثر تأثيراً في تاريخ أفلام السوبر هيروز. تعرفون أي مشهد أقصد؟ Jarvis, welcome home. قبل 3 أشهر من عرض The Dark Knight، تزحم الجمهور لمشاهدة آيرون مان. بقي البعض لمتابعة هذا المشهد الذي عرض بعد تتر النهاية. You think you're the only superhero in the world? Mr. Stark, you've become part of a bigger universe. You just don't know it yet. Who the hell are you? Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D. Oh. I'm here to talk to you about the Avenger Initiative. بهذا المشهد البسيط بدأ عالم مارفل السينمائي. منذ هذه اللحظة أيقن الجمهور أنه يمكن أن يظهر أكثر من بطل خارق في نفس الفيلم، مثل ما يحدث تماماً في القصص المصورة. هذا بالطبع رفع توقعات الجمهور لأقصى حد. هذا فيلم لثور، ولكن يمكن لآيرون مان أن يظهر في أي وقت. أما إن كنت تتساءل عن سر بقاء شخص في السينما لمشاهدة تتر النهاية، فإليك السبب. إما أن تكون زوجة مهندس الديكور في الفيلم وتنتظر لرؤية اسمه على التتر، أو أنه شخص عاشق للسوبر هيروز وينتظر أن يرى مفاجأة في الختام، وقد وجدها. كل هذا العالم المتشابك والواسع للأبطال الخارقين بدأ من هنا، من قرعة سامويل جاكسون اللامعة. جارفيس، شو رأيك باللي قلته؟ Welcome home. شخصية هذه الحلقة هو ستان مارتن ليبر، المعروف باسم ستان لي. ولد ستان لي عام 1922 وكان المدير الإبداعي لشركة مارفل كوميكس لعقدين من الزمن. قدم ستان لي لعشاق القصص المصورة أيقونات من الأبطال الخارقين مثل سبايدر مان، فانتاستيك فور، سكارلت ويتش، ايرون مان وهولك. إلى جانب ابتكاره لهذه الشخصيات، أعاد ستان لي بالشراكة مع آخرين رسم شخصيات عالم مارفل لتصبح أكثر واقعية وأقرب للجمهور. كان يسعى لجذب المراهقين والشباب للاستمرار في قراءة القصص المصورة. لدينا مثلاً شخصيته الأشهر سبايدر مان، مراهق ليس لديه أصدقاء وخجول أمام الفتيات، يصل متأخراً ويقع في الأخطاء. شخصية يمكن لأي مراهق أن يشعر أنها تشبهه. نفس الأمر تكرر مع شخصيات
أخرى. هذه هي لمسة ستان الخاصة التي ميزت عالم مارفل. عاش ستانلي ليرى بنفسه غزو أبطاله الخارقين لشاشات السينما، وقام بتمثيل أدوار شرفية قصيرة في أفلام مارفل. توفي ستانلي في عام 2018 عن عمر 95، لكن الشخصيات التي ابتكرها قد تعيش للأبد. منا من يشاهد أفلام السوبر هيروز من أجل الممثلين، ومنا من يشاهدها حباً بمشاهد الأكشن والمطاردات. أما أنا بشكل شخصي فأحب الطريقة التي تصنع بها بعض المشاهد. دعوني أوضح لكم. You again? ممكن أقعد محلك؟ I still don't know what you're talking about. Can I borrow your chair? My chair. Yes. This is my chair. I'm the director. This is my chair. بعرف بس بدي أشرح شيء للمشاهدين. I don't know what you're talking about, but you're gonna have to find your own chair. This is my chair. I'm the director. I get these things, okay? هناك عدة عوامل تتداخل في بناء أي مشهد سينمائي. السيناريو طبعاً، الإضاءة، الموسيقى، أداء الممثلين، زوايا التصوير، الخدع البصرية وغيرها. سنشاهد الآن واحداً من أهم مشاهد أفلام السوبر هيروز التي تضافرت فيه كل العناصر بإتقان وحرفية شديدة لتخلق لنا مشهداً يعد من أجمل ما أنتجته السينما. هذه بداية إكس مان 2، وهنا نرى شخصية نايت كرولر وهو يحاول اغتيال رئيس الولايات المتحدة. المشهد رائع لسببين، الأول هو إظهار القدرات الخارقة لنايت كرولر، والثاني هو استخدام الصورة في إظهار الخوف والارتباك الذي يسببه للحرس الرئاسي والعملاء السريين. لحظة، خلوني أشرح لك المشهد. هذه اللقطة مثلاً لقطة مقربة لوجه أحد الحراس. كان من الممكن تنفيذ هذا المشهد بسهولة عن طريق تصويره بأكثر من لقطة واستخدام المونتاج بينها، لكن المخرج براين سينجر سلك الطريق الصعب وصور اللقطة بشكل متصل وان شوت لكي نشعر بما يشعر به الحراس من قلق وارتباك وخوف. الموضوع لا يتعلق فقط بالمؤثرات البصرية، لكن الأهم أن هذه الحركة البهلوانية تطلبت الكثير من التدريب لكي تخرج بهذا الشكل. حركة الكاميرا هنا ليست لمجرد الإبهار البصري، لكنها لقطة تم تصويرها بطريقة تجعلك تشعر كما لو كنت أنت نفسك نايت كرولر. يمكن أن نعتبر هذا المشهد عبارة عن أغنية تتصاعد أحياناً وتهدأ أحياناً أخرى. في هذه اللحظة تنخفض الموسيقى وتزداد لقطات الكلوز اب على وجوه الحراس لتبدي لنا الخوف الظاهر على وجوههم. مشهد رائع تم مزج كل شيء فيه بطريقة متقنة، المؤثرات البصرية، الحركات الرشيقة في مشاهد الأكشن، حركة الكاميرا البطيئة لإثارة التوتر، والموسيقى الملائمة لكل لحظة في المشهد، وبالطبع المونتاج المتقن الذي لا يجعلك تشعر بأي انزعاج من كل هذا الانتقال السريع بين اللقطات وزوايا التصوير. من الصعب أن تجد أفلام سوبر هيروز باللغة العربية، وذلك لأن إنتاج مثل هذه الأفلام يتطلب ميزانيات ضخمة، بالإضافة طبعاً للمحتوى الفقير من القصص المصورة في العالم العربي. ولكن بالرغم من ذلك كانت هناك بعض المحاولات. المحاولة الأولى لبطل خارق له زي مميز وشعار كانت لفؤاد المهندس في فيلم العتبة قزاز عام 1969 بعد عامين من إصدار مجلة سوبرمان باللغة العربية. أنا اسمي رفيرو، وأبويا اسمه فيرو، ومغامراتي ومفاجآتي ومصارعاتي دايماً باخدها من قصيرو. بطل خارق يرتدي زي مماثل تقريباً لزي سوبرمان ويطير. طبعاً الفيلم كان كوميدي، فرافيرو هو أول بطل خارق نظره ضعيف وبيلبس نظارة طبية وهو بيطير. بقية المحاولات كانت لأبطال لديهم قدرة خاصة كالاختفاء مثلاً، ولكن بدون زي مميز أو اسم جديد. سرطاية لخفة، أنكل زيزو حبيبي، فتوة الناس الغلابة،
والحاسة السابعة. عدي يا بيضة، عدي يا حيلتها، مصلحة خدمت أبوك، عدي يا روح خالتي يا بيضة، عدي أنت هتصورني، يلا يا فرفور. كانت هناك محاولة درامية في مسلسل كوميدي اسمه الرجل العناب، بطل خارق ولكن بنكهة مصرية، فهو يستغل قدرته على الطيران للعمل كدليفري عشان يحوش فلوس ويعرف يكون نفسه. حبيب تكلم انت. البديل لأفلام السوبر هيروز في السينما العربية هو أفلام الأبطال الشعبيين، سواء كانوا شخصيات حقيقية مثل آدم الشرقاوي، جميل أبو حريد أو صلاح الدين، أو شخصيات خيالية تجيد الضرب والقتال. فريد شوقي ظل متربعاً من خلالها على عرش السينما كبطل شعبي وملك الترسو. تشرب ايه؟ عاوز اشرب من دمك، خطفت ابني وحرقت قلبي عليك. وفي الثمانينات ظهر في السينما المصرية البطل الشعبي الأبرز، غير وسيم وضعيف جسمانياً مقارنة بفريد شوقي، يرتدي الجينز ويضرب الأغنياء، بطل اسمه عادل إمام. صحيح عادل إمام لا يملك قدرة خاصة، لا يطير مثلاً، ولكنه يشترك مع باقي الأبطال الخارقين في بعض العوامل التي تميزهم عن غيره. ليس باتمان فقط هو من ينقذ غوثام من الأشرار أو يمد يده لإنقاذ طفل صغير. عادل إمام بدون قدرات خاصة، غير اسمه في شباك التذاكر كان بإمكانه أيضاً إنقاذ الواحة وأهلها في شمس الزناتي، وإنقاذ الفتاة الغريبة التي تعرف عليها للتو في المنسي، تحذير الناس من خطر داهم أو المخاطرة لإنقاذ الناس من تجار المخدرات كما في اللعب مع الكبار والنمر والأنثى. وكما ينتصر الأبطال الخارقين في النهاية، ينتصر عادل إمام كذلك في كل أفلامه. 5 باب، جزيرة الشيطان، المولد، حنفي الأبهة، أغلبية المعارك في أفلام عادل إمام انتهت به منتصراً على الجميع. وكما تتصدر أفلام السوبر هيروز شباك التذاكر، فأفلام عادل إمام ظلت متربعة على شباك التذاكر لأكثر من 30 عاماً. وفي الوقت الذي كان الجزء الرابع لسوبرمان يتعرض لمحنة مع شباك التذاكر، ظل فيلم النمر والأنثى مستمراً في العرض لأكثر من 16 أسبوعاً متتالياً. مش بس باتمان هو اللي غلب سوبرمان. هل تعرفون أن هذه الجملة اقترحها طفل زار موقع تصوير الفيلم مع مؤسسة خيرية؟ كانت الجملة مضحكة لدرجة أن صناع الفيلم قرروا استخدامها. تقريباً هذا أصغر سيناريست في التاريخ. عايز تأجره؟ لا، جاي باكله. اكيد باجر يعني، جاي بالك الله يهديك. كم ممثل لعب دور باتمان في الافلام؟ يا سيدي لو جاوبت على الكام سؤال دول صح تاخد الشريط ده ببلاش. اعددهم لك. ادم ويست. انا بقول لك في السينما مش في التلفزيون. يا يبا التلفزيون والسينما كلها نفس الشيء. جورج كلوني، فال كيلمر، مايكل كيتن، كريستيان بيل وبين أفلك. وهذا الشريط بسرعة. غلط، نسيت إدوارد باتنسون. التريلر طلع خلاص. فيلم جديد؟ فيلم جديد. احنا عيال اليوم، اللي طلع اليوم اشوفه واللي ما طلع اليوم ما اشوفه. السؤال الثاني، ايه هو اول فيلم سوبر هيروز ياخذ جائزة اوسكار؟ انا انولدت مع الاوسكار. سوبرمان 1978 وخذوه في الفيجوال افكتس. وهذا الشريط بسرعة. بسم الله ما شاء الله، انت طلعت حافظ. عفا عليك، حاضرين. سؤال واحد كمان والشريط ده يبقى بتاعك. جيمس كاميرون كان هيخرج فيلم لسبايدر مان. مين الممثل اللي كان هيلعب دور سبايدر مان وقتها؟ مار علي يا اخي هاي. يا اخي شو اسمه؟ الإجابة أقرب مما تتخيل. أقرب مما تتخيل؟ أمي قالت لي إذا بتتخيل سوي كذي بتتذكر. إدوارد نورتون. الإجابة غلط، ليوناردو دي كابريو. تدري شلون؟ سلم لي على أهل دي كابريو كلهم وعلى أهل باتمان، وخلي الفوازير والمسابقات تفيدك حق رمضان. رمضان كريم. هات الشريط اشتري بفلوسي وايد ابرق. عدي علينا بكره. مجنون انت؟ اشتري اليوم عدي عليك بكره؟ لا حول ولا قوة الا بالله. My name is Walter Cavatoi. I'm an Italian colorist.
What does the colors do? Colorists color images, films, movies, and commercials. We really embrace, as I said, the vision of the filmmaker, and we build the look. Then it's actually the look that you then see at the cinema. How are Marvel films different than DC films? Marvel is recognized for having a very colorful and bright image, especially in the last couple of years, while DC has a more muted and cool universe. We have a piece of footage for you. We're wondering if you can make the colors look like Marvel and DC films. Okay, I can try. Okay, so that's your footage. I can see it's been shot on red, so it's 5K, raw footage. So what we need to do first is to restore the contrast, balance the image, and just give a neutral tone. Let's go for the DC look. So we introduce some blues, we desaturate the highlights. Then I'm gonna add a little bit of vignette to darken the sides. Let's go for the next shot where we have this amazing superhero. Wow, a really good actress. Do you have a name for her? Wonder Woman. Yeah, but I think it's taken already. No. Here is your Marvel look. Crazy oranges. So which one is your personal favorite? Usually it's the director to choose. I mean, I do my best to make them both very good, but I can't. But you can tell, no? Can I? Is this going on air? No, just for internal use. Are you sure? Yes. Okay, then. I prefer. أفلام الأبطال الخارقين لها شعبية طاغية وتحقق أرباحاً هائلة. بعضها رائع والبعض الآخر ككات وومن، لكن ومع ذلك تبقى لها أهميتها لأنها تلهمنا، تجعلنا قادرين على التغيير، تجعل هذان الولدان يؤمنان بقدراتهما، وبالنسبة لي هذا كافٍ. كنت معكم ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. أنت متأكد إنه أخويا؟ شكله محتاج يتمرن أكتر.